في كل مدينة هناك شارع لا يتجرأ السكان على السير فيه بعد منتصف الليل، وفي وسط ذلك الشارع يقف بيت قديم رمادي اللون مغطى بالغبار والزجاج المكسور. يقال إن من يدخل هذا المنزل لا يعود أبدا، أو يعود لكن ليس كما كان. اسمي خالد، عمري 28 سنة، صحفي متخصص في الظواهر الغريبة. لم أكن أؤمن يوما بالأشباح أو اللعنات، كنت أعتقد أن كل شيء له تفسير علمي، حتى الليلة التي دخلت فيها المنزل رقم 6.